ميديكال بيوتي. دونك دكتور نوران قريعه، انت طبيبه الشرايين والاورده، باش نحكي معك على لي فاريس. اول سؤال نحب نساله لك، منيش شو ما لي فاريس؟ شنو لي فاريس؟ لي فاريس يقلقوا سورتو برشا استيتيك، برشا يقلقوا من الناحيه الجماليه، مي با كو يوجعوا، يقلقوا برشا رزن في الساقين، تنميل، الحكاك، فما برشا ميم معناتها يسببوا لهم هانديكاب في حياتهم، يزاريف ان ستاد اللي ما عادش ينجموا يمشيوا بالكدا، معناتها يتقلقوا بالكدا. دونك الفاريس شنو كيفاش نوصلوا للي فاريس؟ لي فاريس هي سي نقص في الدوره الدمويه، معناتها نقص في الدوره الدمويه بصفه عاديه. دونك هو الدم كيفاش تصير الدوره الدمويه؟ الدم يخرج من القلب عبر الشرايين باش يمشي لكامل اعضاء الجسم ويرجع للقلب عبر الاورده. الاورده فما الاورده العميقه والاورده السطحيه. لي فاريس يصيروا في الاورده السطحيه. الاورده السطحيه اللي هي ريسبونسابل معناتها برجوع 10-20% من الدم الى القلب. كيفاش تصير معناتها الحكايه هذه؟ هو الدم لازم يطلع معناتها يهبط عبر الشرايين ويطلع عبر الاورده. دونك كي تبدا فما عوامل كيما علاش انت قبيله قلت اكثر المراه. ايش نقول لك اكثر؟ علاش يجيو اكثر النساء؟ يجيو الرجال سوا، يجيو الرجال زاده باش نفصل كل شيء. دونك يجيو النساء اكثر علاش؟ خاطر فما العوامل الهرمونيه. العوامل الهرمونيه اللي هما ياثروا على الغلاف الخارجي نتاع الوليد هذا، يردوه معناتها فراجيل، معناتها في ساعه يساع وما يرجعش معناتها لحجمه العادي. فهمت؟ دونك كيف هو يساع الدم يفا يستغني اللوطه، il va y avoir du mal باش يطلع، والصمامات لي فالف اللي يخليو الدم ما يرجعش هذوكم يبداو بشويه بشويه يتحلوا. دونك العوامل الهرمونيه هذه قلنا معناتها تاثر على الغلاف الخارجي. زاده في فتره الحبيله باللوتيروس معناتها بالبوا بالنفاخ فما ضغط على خندور الجماعه هوني فريل وام كونسيرني با كونسيرني. انا ان توكا وقت البارح عند الميدسان عمل في زريرق على الفاريس. داكور دونك فريل كلهم هكا يقولوا زاد سا ديبو من الخدمه، يقولوا اللي خدمتهم بالوقفه زاد اكزاكتومون. دونك ان فيت فتره الحبيله يصير ضغط ايبر بريسيون على الاورده نتاع معناتها البطن. دونك الدم الى دو مال باش يطلع، دونك يزيدوا يصير ضغط في الاورده نتاع الساقين ويساعوا بشويه بشويه معناتها الاورده. هذا بالنسبه للمراه. زاده الخدمه نتاع ستاسيون دوبو اللي ديما يبداو واقفين برشا ولا قاعدين برشا، معناتها الدم فماش شكون يعاون فيه باش يطلع، خاطر هو كيف نبداو نتحركوا ونعملوا المارش لي موسكل نتاع المولي باش يتقلصوا، معناتها باش يفون سو كونتراكتي، يفون باش يعملوا ان معناتها باش يتقلصوا باش يعاونوا الدم يطلع. فهمت؟ يفون اكزرسي اون بريسيون باش يطلعوا الدم. دونك تبدا انت ديما قاعد ولا ديما واقف، ديما قاعد ولا ديما واقف. احنا ديما نقولوا اللي واقف فما حتى اللي قاعد زاده. اوكي زاده عامل الوراثه، معناتها العامل الوراثي مهم جدا جدا، اللي معناتها عبيد بالوراثه يعني كان امك ولا مامتك عندهم انت بالوراثه معناتها يبدا الغلاف الخارجي هذا الي معناتها فراجيل، دونك يبدا عنده اكثر توندونس باش يتاثر رابيدمون ويوسع. دونك وزاده فما بالنسبه للرجال، خاطر الرجال زاده يجيوهم لي فاريس، فما سيغتان سبور اللي فيهم يعملوا اون هيبر بريسيون على معناتها ضغط على الاورده اللي هما كيما المسكولاسيون، كيما فما بوكو دو سبور اللي فيهم تنجيز هكا تو سكي هيبر بريسيون على معناتها ضغط على الساقين. هذاك زاد يسبب واضح. والسخانه خاطر تتمطط معناتها تسبب في تمطط الاورده. وزاده السمنه زاده والكونستيباسيون، الامساك زاده بالضغط، خاطر كلها سي اون هيستوار دو ديبر بريسيون. لو فات كي تبدا عندك الامساك والكونستيباسيون معناتها الضغط هذاك البريسيون على الساقين، دونك الدم يستاغن، الدم يتجمع في الساقين وما يطلعش كوريكتومون للقلب. دونك بور ليفيتي اون فادير قبل ما نتعداو للعلاج باش نتجنبوا لي فاريس، شنو لي زيكزارسيس افير يمكن؟ جوست سامحني حبيت جوست معناتها هو حسب معناتها هذايا فما المراحل نتاع ليفولوسيون نتاع المالادي. فما اللي يبداو دي فاريس
هكاك الشعيرات اللي تلونجيكتازي الروج هذوكم فما بعد اللي يبداو بلو وفما زاده لي كوردون فاريكو بعد راهم خشينه فوالا خشين بالكدا هذيك اون بارل دو لا مالادي فاريكوز معناتها مرض الدوالي فهمت دونك بور لي ايفيتي هما يفوا طلعوا جو بونس يفوا طلعوا وقتها نوليو يفو لي تريتي حسب كل حاله من بعد نحكيو على تريتمون معناتها حسب كل ستاد كيفاش تريتمون بور لي ايفيتي يفو ادوبتي اون هيجين دو في معناتها فما حميه حياتيه يوميه اللي لازم معناتها نعملوها باش نتجنبوا انه يزيدوا يتطوروا. دونك فهمت من كلامك لازم الواحد يتحرك اللي يقف برشا لازم معناتها رياضه المشي 3 مرات في الاسبوع مده 30 دقيقه هذيك تنشط الدوره الدمويه كما فسرت معناتها التقلص العضله الفارع هذيك تضغط على الوريد ويطلع الدم معناتها باش تصير الدوره الدمويه كوريكتومون. بالنسبه هذيا المارش والفيلو زاده والناتاسيون السباحه فهمت ونتجنبوا كل سبور في معناتها ينجم يعمل دي ميكرو تروماتيزم على ليفين معناتها كل لي سبور انتونس سورتو العباد اللي عندهم بالوراثه معناتها اون فراجيليتي فينوز معناتها سنسيبيليتي في العروق يتجنبوا الرياضات هذيا. لازمنا نشربوا برشا ماء بور ايفيتي لا كونستيباسيون نشربوا على الاقل 30 ماء في اليوم باش نتجنبوا الامساك والسمنه بيان سور معناتها نرد بالنا برشا من السمنه faut manger beaucoup de fibres معناتها الخضروات والالياف باش نعاونوا معناتها انه الامساك والتسهيل فوالا اكزاكتومون. زاده من المحبذ انه معناتها اللي تبدا الخدمه نتاعهم بالقاعده برشا والا بالواقفه برشا كل نص ساعه يعملوا دوره ويرجعوا كل نص ساعه على الاقل هكا باش والقاعده على الساق على ساق معناتها هذيك الابيتود هذيك اللي عندنا ناس سيرتو برشا معناتها لي فام اللي في البيرو كل شيء من غير بيرو حتى هي توا قالتها ديريكت حليت ساق ديريكت عملتها دايوغ برشا تلقاهم معناتها لي بتيت فاريكوزيتي لي تيلونجيكتاز تلقاهم ديما في البلاصه هذه سي فري دونك يفو ايفيتي تحطوا ساق على ساق هذا يا اون فراجيليتي فينوس. زاده نجموا نلبسوا ان بتي تالون de 4 à 5 cm. Le petit talon هذيك باش يبقى ستيمولي معناتها يعاون الدوره الدمويه. يعني tu préfères سامحني vous préférez docteur le talon على البلا مش talon un petit talon 3 mi talon voilà 4 cm exactement et il faut faire très attention زاده اللي عندهم le pied plat il faut des semelles orthopédiques faut consulter معناتها باش خاطر هذيك لو بيي بلا راهو معناتها il empêche معناتها العمليه اللي فسرتها قبيله تصير حتى كي تعمل مارش وكل شيء لو ميساج ما يوصلش بالكدا لي ميسكل باش معناتها يسو كونتراكت تو سا دونك فوالا بالبيي بلا ملي هما صغار عبد اكزاكتومون هي ملي صغار اكزاكتومون تشوفوا بو دو لوغ وكل شيء دونك كي عندنا الفاريس اي سي بون فما مراحل قلنا لي كي تبدا قبيله قلت روز حمراء كي يبدا هو فما راهو اللي يمشي الناس اللي يسمعوا فينا فاريس بالعربيه سامحني الدوالي دونك هما كان لي تري ان فيت هما بليزيور كل العروق الصغار هما بليزيور ستات فما اللي يبداو بك العروق الصغار معناتها الجواد الحمر وكل شيء وفما اللي يتعداو طول معناتها معناتها للاتساع معناتها يبدا في الاول انا في بالي بشويه با فورسيمون داكور دونك حسب كل مرحله نعملوا العلاج كيفاش معناتها كي يبدا معناتها عندهم لي سيمبتوم هذوما معناتها سيمبتوم تاع لي فاريس اللي هما الحكاك الرزن سامحني يعني ديما بالوجيعه يعني يلزم يفبدوا يجيو لي فاريس تبدا فما وجيعه معاها فما اللي معناتها فما زاده برشا يلو فيغ سا معناتها تدخل عليهم تنميل ودردير وتسطير سورتو في اخر النهار سورتو مع السخانه توا ابخي الكونفينمون برشا عباد تحيرت لهم معناتها الحكايه داكور دونك اول حاجه شنو يفو الكونفينمون كنا مرتاحين عند الدكتور جوستومون كنا مرتاحين كنا قاعدين ما كناش نمشيو وي سي فري اكزاكتومون خلاني انا ديريكتومون رجعت قلقت حسيت لوردور حسيت بوندون 2 موا دونك حسيت لي فاريس نتاعي حسيت وجع ولا استيتيكمون انا ما ليش وجع انت خاطر الحمد لله بحكم العمل نتاعك معناتها برشا وقفه دونك فوالا سي سا
دونك ان فيت وقت عندنا هذا الكل يفو كونسلتي لازم نشوفوا طبيب شرايين واورده انجيولوج باش اول حاجه نعملوا ليكو دوبلير باش بور ستاديفي لا مالادي باش نشوفوا في انا مرحله معناتها تقدم المرض. كيف نبداو كاين فما اتساع في الاورده السطحيه اللي ما نراوهمش معناتها اللي احنا اللي ما نراوهمش معناتها ما راهمش بالليكو اي اما انت تبدا متقلق بيهم سيغ لو بلان وجيعه معناتها فما اللي يوصلوا ما ينجموش يمشيو على ساقيهم يجيوني معناتها كان تبدا الوجيعه والفيروس ما يتراوش اكزاكتومون. دونك هذاك معناتها العلاج نتاعهم بالليزر معناتها اندوفينو معناتها قسطره للوريد الخارجي اللي راوح بالليكو معناتها تصير في ان بلوك اوبيراتوار معناتها بنج موضعي تخدير موضعي ونسك معناتها بالحراره معناتها سخانه نسكروا العرق بشويه بشويه معناتها لا فيبر دو لازير نخرجوها بشويه بشويه باش نسكروا العرق المريض خاطر هو معناتها لوبجيكتيف نتاع التريتمون نتاع لي فاريس هو سي نحيو le varice. C'est la suppression de la veine qui ne fonctionne plus. معناتها وريد ما عادش يعمل في مهمته العاديه دونك قاعد يضر في البدن المهمه نتاعو سي ما عادش قاعد يعمل فيها دونك لوبجيكتيف نحيوه كاريمون. دونك فوالا نسكروه بالليزر. هذا بالنسبه معناتها للي يبداو متقلقين برشا معناتها يمشيو برشا يجيو معناتها في الحاله هذيا. بالنسبه للي عندهم كيما مدام فريال معناتها انت ظاهرين سي لي بلو هكا كيفاش انت لي فاريس؟ عندي لي دو معناتها عندي الصغيرين وعندي ما فيت انا سي ايريديتير راهو فوالا. دونك هذوما نعملوهم بالسليروثيرابي باللي انجكسيون كيف نفس معناتها نفس الحكايه. هذايا الدواء يعمل اون رياكسيون انفلاماتوار كيما نفس اللازر يعمل رياكسيون انفلاماتوار دوريجين تيرميك بالحراره معناتها التهاب بالحراره وهذا يعمل التهاب شيميك بالدواء معناتها يتسكر العرق ومعناتها تتنحل الفاريس. وفما بالنسبه زيدا نكملوا نبداو بالليزانجكسيون وكل شيء. فما اللي يقعدوا كالشعرات هذوكم كالصغار وبرشا يقلقوهم سورتو اللي هكا يحبوا استيتيك معناتها يحبوا ساقيهم يبداو انتاك فوالا هذوكم نعملوا لهم لو لازير اكزوفينو معناتها اللازير البراني فهمت فوالا سي سا. دونك هذا هو ولازم ابري تو سا باش بور بريزيرفي باش يقعد الريزولتا وما يعاودوش يرجعوا لا مارش وحتى كان فما عامل الوراثه معناتها نحاولوا معناتها نتحكموا فيه اون روتارد لو ماكسيموم. لازم ليجين دو في الحميه الحياتيه اللي حكيت عليها وزاده معناتها لو بور دي با دو كونتونسيون الجوارب الضغطه هي شنو تعمل. علاش انا ديما نفسر شنو تعمل باش العباد يلبسوها خاطر برشا يشريو وما يلبسوهاش تقول لك تلبس برشا اي فوالا ما تلبسش خاطرهم انسوبورتابل هما يسخنوا مي بون معناتها يفرهدوا زاده. انت تلبسهم قداش من مره في الجمعه تلبسهم ولا هو شو لازمك تلبسهم ماذا بيك قبل ما تهبط ساقيك على الفرش من الفرش قبل ما تهبطهم فوالا معناتها حتى لو قمت الصباح تقوم فوفيت معناتها فوتر تواليت ترجع تتمد شويه بوندون 15 مينوت 20 مينوت وتلبسهم وانت على الفرش خاطر هما قبل ما يهبط ديجا الدم للعروق قبل ما يقعد بلوكي اللوطه دونك يفو سي سا لوبجيكتيف. هما يفون فير اون هيبر بريسيون معناتها الضغط او نيفو من الكعبه الشوفي. الضغط هذاك باش يعاون الدم يطلع باش انا كي نعدي نهاري كامل واقف ولا نهار كامل قاعد هو يلفا معناتها يعاون يفا ميمي لو ميكانيزم دو لا مارش معناتها باش يعمل كيما عمليه المشي فهمت باش يعاون اكزاكتومون. وزاد شنو النصائح زاد باش نزيدوا نحكيو شويه على نصائح نجموا معناتها لي دوش فرواد على فان دو معناتها لا دوش نحاولوا هكا مي بارد على السقي دونك هذا هو يتفرهدوا سي فغي بيت دونك خبره انا معاهم عندي اكسبيريونس اي فايده فما شجاع انا ديجا نفرح كي نقول ما فما شجاع سي لو بليز حتى لي انجكسيون ما يوجعوش معناتها سي هكا بيكور مي بون ابري بوتيتر بكا لي بلو تقعد شويه اي لي بلو بلاصه فوالا سي تري امبورطون خاطر برشا يتفجعوا خلينا نحكي برشا يتفجعوا بعد الانجكسيون ينجم يصير سا ديبون دي بيرسون ينجم يجيو كيما نجم لو بتي بلو كيما كي باش نعملوا معناتها بيلان معناتها تقعد هكا زرقاء هكا تجي من لو لوندومان تجم اللي تجي وقت تعمل الانجكسيون تجي من لو لوندومان دونك ما تتفجعوش راهو عادي ينجم يصير. فما دي كريم معناتها كون بو ابليكي باش ما يقعدوش باش لي ماتوم هذيك معناتها فيسا ما يمشي اما ما تتفجعوش ما لازم
لازمش معناتها راهو بشويه بشويه راهو التريتمون نتاع لي فاريس لازمو شويه واسع بي خاطر سورتو يسكتوا عليهم برشا فوالا شو نقول لك فوالا شو نقول لك اللي من الاول هكا ظهر يبدا تريتمون اما كل النساء اللي يخليو روحهم برشا نتصور برشا قاعدين يسمعوا توا اكزاكتومون هذيك ما لازمش راهو على قد ما معناتها من الاول خاطر برشا يجيو شهر ماي كهو يحبوا في شهر جوان كل شيء اللي راهو سا برون دو طون ديجا ما بين السيونس نتاع لانجيكسيون والانجيكسيون لازم شويه وقت خاطر هي كما قلنا رياكسيون انفلاماتوار التهاب تخليه بشويه بشويه حتى لين كالدواء يعطي مفعول وحتى لين زاد خاطر الدواء حتى لين البدن معناتها يتقبل كالدواء دونك il faut être patiente وحتى دونك سي با استيتيك سي ان تريتمون اللي هو وقته فوالا معناتها فما اللي استيتيك فما اللي مالادي قلت لك كيما سا ديبون لو ستاد سي بور سا qu'il faut consulter معناتها ان سبيسياليست اللي هو معناتها مختص اللي هو باش ينصح وباش يعرف كيفاش يعني دونك فوالا سي بون سفري اللي حكيت امنا سي الحمد لله سافا heureusement الحمد لله صالح نو تي با كونسيرني نو انا ما نعرفش مي جي ان امي كي دي فاريس ومشكلته اي سي جينون ومشكلته اللي هو يحس اللي ساقيه يرزنو يعني بعد ساعات كاريمون كما قلنا احنا دي جامب لورد فما زاد دي مونجيزون يبداو يحكوا فما ميم الحكاين زاد الحكاين وتحس بالتنميل وتقول لك ساقي مزنزه وفما زاد اللي يوصلوا في الاستاد معناتها ان بو هكا اللي يغمقوا الساقين معناتها يوليو هو فما نعرف برشا متقلقين سورتو على الكوتي زاد استيتيك يقول لك ما نحبش نلبس روبه نخدم ساقيه جو نو با الوغ كو انا ديما قبل ما كنتش جو نو رياليزي با سا كنت نقول معناها ميسال سي با غرا ما كنتش ما سا ديبون انت الاستيتيك يبداو برشا والكل يبداو شويه يجينك تبدا برشا معناتها بالعكس تتقلق هو راهو فوالا معناتها راهو لي فاريس فما خاطر فما لا مالادي فاريكوز معناتها المرض الدوالي علاش لازم معناتها ما لازمش نسكتوا عليه خاطر فما مضاعفات علاش يفو تريتي باسكو فما المضاعفات اللي هما معناتها ينجموا كلي سورتو كلي يبداو كبار دي كوردون هذوكم ينجموا يعملوا ليموراجي يترشقوا ويصير نزيف فما زاده تنجم تصير الجلطه الوالديه السطحيه معناتها لا ترومبوز لا فليبيد سوبرفيسيال اللي هي من بعد تنجم تتطور للجلطه الوالديه العميقه ومخلفات اخرى من غير ما دونك المشي معناتها ساعات تنجم تقوم صباح عكش ما تنجمش تحط ساقيك في القاع معناتها اللي يبداو عندهم معناتها دون لا فامي عندي دي كوزين اللي هما صغار نجم الصباح تجي تقوم ما تنجمش تقف على ساقيهم دونك يفو تريتي يعني ما تسكتوش عليهم لي فاريس وكان فما وجايه وتحسوا في وجايه في ساقيكم راهو سي لي لي فاريس فما ميم اللي معناتها سا ايفولو فيغ لولسير فاريكو القرحه الوالديه اللي ما هو معناتها خاطر هو الدم معناتها اللي معناتها اللي يستاغن او نيفو دي جامب اللي قاعد متجمع دم ماهوش اكسجين معناتها ماهوش متبدل معناتها دم معبي باللي توكسين دونك لا بو في البلاصه هذيك اللي با بيان اوكسجيني ما فماش اكسجين معناتها طبيعيه دونك تصير بالحكايك وكل شيء فما اون فراجيليتي دو لا بو دونك البو بشوي بشوي تنجم تتزلع وتصير القرحه للسير وهذاك معناتها من بعد تحب له دونك يفو تريتي دونك يفو كونسلتي دونك نذكر اللي انت طبيبه شرايين واورده ميرسي بوكو دكتور نوران قريعه نورتنا يعطيك ميرسي مرحبا دونك نتجموا كان عندكم اسئله تنجموا تتفاعلوا سور لا فيديو تاع سور نوتر باج فيسبوك راديو اي اف ام مرحبا بكم الناس الكل